بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكم جميعا، مرحبا بكم مرة أخرى معنا. نتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير في أحسن الأحوال. سلسلة ديال الإعلام والتوجيه مستمرة اليوم مع مباراة من المباريات الخاصة بالمدارس العليا للقوات المسلحة الملكية. ولا غير العادة، هذه السنة غتخرج واحد المباراة خاصة بالمدرسة الملكية الجوية ليرة منفصلة. نورمالمون في جميع السنوات تخرج المباراة خاصة بالتلاميذ اللي تيكونوا مازالين تيقراو في البكالوريا، يعني ديال سنة 2021 مثلا. إلى أن هذه السنة كاين واحد الاستثناء، خرجت واحد المباراة خاصة بالتلاميذ الحاصلين على شهادة البكالوريا عن سنة 2020 شعبات العلوم الرياضية، واللي عندهم على الأقل ميزة ديال مستحسن. هنا فقط الإشارة، راه مازال تخرج مباراة جديدة اللي تتكون ككل سنة، اللي فيها جوج ديال لي سيكل، السيكل دانجينيور والسيكل ديال ليسونس دايرونوتيك. غنحاولوا من خلال هذا الفيديو نشرحوا هذه المباراة، نشرحوا المدرسة، الامتيازات المالية، كيفاش تكون المباراة، المهنة ديال الإطار ضابط، شنو تيتخرج، إلى غير ذلك من المعلومات المتعلقة بهذا الميدان. أولا قبل ما غادي نبداو غادي نهضروا على الشروط الخاصة بهذه السنة. أولا المباراة السنة تتفتح أمام التلاميذ المغاربة الحاصلين على شهادة البكالوريا شعبة العلوم الرياضية عن سنة 2020. السن ما بين 18 و 20 سنة، على أقصى تقدير 31 في شهر 12 2021. خصو ما يكونش فايت 21 سنة. هذا هو لاج. بالنسبة للطول متر 65 فقط، الذكور اللي مقبولين. الحالة المدنية خصو يكون إنسان عازب، ما يكونش متزوج، يكون ابط فيزيكمون، يعني عنده القدره على ممارسه الرياضه والتربيه البدنيه العسكريه، ما عندوش شي مانع اللي تيخليه ما يديرش الرياضه. بصفه عامه هاد ابط فيزيكمون كي تتخلعو، ابط فيزيكمون هي انسان عادي تيقدر يمارس الرياضه، راه ماشي خصو عنده واحد البنيه جسميه قويه ولا خارق، تيكون انسان عادي تيقدر يجري تيدير، وراه فاش يدخل غتطور القدرات البدنيه ديالو في المدرسه. هادو هما الشروط الاوليه. الانسان تيمكن له يترشح عبر الموقع ديال recrutement.far.ma اللي نخليوه في صندوق الوصف. تيترشح. بعد ذلك تتكون لا كوميسيون هي اللي تتختار على حسب النقطه ديال اللي تياخذوها من المسار، اللي نوت اللي عندك ديال السنه الاولى بكالوريا والثانيه بكالوريا. تياخذوا هذوك المعدلات كاملين وتياخذوا النقاط، تيخرج عندك واحد المعدل ديال لا بريسيليكسيون، واللي داز بنقاط الاستحقاق تيمكن له يدوز باش يدوز المباراه اللي تتكون مجموعه المراحل. المرحله الاولى الفحص الطبي اللي تيكون شامل، فيه فحص ديال الجسد وفحص ديال العين، بالاضافه تيشوفوا الموانع ديال واش عندك الموانع ديال الاقصاء، بحال مثلا الرجل المسطحه، الدالتونيه او عمل الالوان. الناس اللي ما عندهمش هاد المشاكل تيدوزوا الاختبارات مباشره اللي موراها، اللي هي الاختبارات الرياضيه والبسيكوتقنيه، واحد المباراه واحد المقابله شفويه. الناس اللي تتمكن لها تتنجح وتترشح تدوز مباشره باش تبدا تقرا السنه الاولى من سلك ديال الاجازه. هاد المدرسة اللي عندها واحد المهمة ديال تكوين ضباط القوات المسلحة الملكية اللي تابعين الجيش ديال ولا الفرق ديال القوات الجوية، حيث ان هاد الضباط تيتولاو قيادة وحدات القوات المسلحة الملكية الجوية وإداراتها وتأطير يعني الناس اللي فيها، وكذلك تيقوموا بصفة سواء على مستوى الأركان الحرب أو التشكيلات ديال القوات الجوية مجموعة ديال المسؤوليات، منها وضع التصورات، التخطيط، التدبير الإداري، التدريس، قيادة العمليات. وفي نفس الوقت يمكن لهم إذا اقتضى الحال يشتغلوا في وظائف أخرى بحال شي هيئات عامة وطنية أو الأجنبية، على سبيل المثال الحصر بحال الملحقين العسكريين. فاش يدخلوا المدرسة تيخدعوا أيضا النظام الخاص بالمدرسة اللي تيشمل مجموعة ديال الميزات، منها أولا نظام داخلي، يعني تيقرا الإنسان ديال واحد لونجاجمون اللي تيقرا فيها واحد النظام داخلي. هذا النظام الداخلي تيضمن الطالب ولا التلميذ الضابط تيضمن مجموعة ديال الحقوق. أولا السكن، ثانيا التطبيب، واحد المنحة دراسية اللي تتكون في حدود تقريبا المرتب ديال شارجان أو لا رقيب، لان هاد التلاميذ فاش يدخلوا تعطيهم واحد الرتبه في طيله مده الدراسه ديال شارجان اللي تسكن في حدود تقريبا 5200 درهم شهريا. هذا هو الامتياز المالي، اضافه الى انه كما تقول التنقلات، تيستافد من التيترا فاش يكون عنده تيبغي يخرج تعطيه واحد الريديكسيون في التران.
لوازم الدراسة، وتيتلقاو خلال هذه الفترة مجموعة ديال التكوينات اللي تتعلق بالتكوين عالي جامعي اللي هو الإجازة في الطيران، يعني تتقرا جميع العلوم والتقنيات المتعلقة بالطيران بالإضافة إلى العلوم العسكرية. العلوم العسكرية اللي فيها تنقسم إلى عدة أقسام، منها أولا هو النظام المنظم والدور التسييري، اللي تتعلم شنو هو النظام العسكري اللي تيبدا من المشي، التعامل مع الرعاية، مع الشخصيات التراتبية. تعرف هذاك التراتبية اللي كاينة في الجيش، لأن الجيش فيه واحد التراتبية وتحترم. قاعدين نعرف شنو هو المصطلحات العسكرية، شنو هي الصحة الشرفية، من معنى الراية والعلم، لي كولور دو ماتا، لي كولور دو سوار. هادشي كله اللي تيتعلموا تيعرفوا. وأيضا تيتعلم واحد الحاجة مهمة اللي هي السير المهني، لأن الضباط أو لا جميع أفراد القوات المسلحة الملكية ممنوع عليهم مجموعة ديال الأشياء ما يديروهاش، منها هي السير المهني. ما خصوش يعاود مثلا للتلميذ داكشي اللي تيقرا، ما تيحكيش ما يحكيش، واخا بالضحك تيجي هادشي بحال بسيط، ولكن ما خصوش يحكيه لا العائله ديالو ولا الاصدقاء، يعني حتى الكتب ولا هذوك لي ريجيستر اللي تيكون تيقرا فيهم ما خصوش يخرجوهم معاه من المدرسه. مساله واحده اخرى، ان حتى هذوك افراد القوات المسلحه الملكيه واخا تيوليو خارجين الخدمه تياخذوا التقاعد ولا تيدير لا ليبراسيون، راه ممنوع عليه انه، وكاينه في الظاهر المنظم او النظام الاساسي الخاص بالقوات المسلحه الملكيه، انه يتحدث على داكشي المعلومات اللي عرفها بحكم المهنه ديالو ولا بحكم الصفه ولا بحكم هذيك المزاوله، يعني المهنه ديال الجيش بصفه عامه. فهذا الشيء كله تيتلقاوه في العلوم العسكريه، بالاضافه الى التربيه البدنيه العسكريه اللي تتعلم فيها مجموعه ديال الميزات، منها داك الباركور دو كومبا، كيفاش تتعامل مع لي زوستاكل، كيفاش تتعامل مع الاسلحه، يعني تدخل حتى هي في الرياضه العسكريه. ايضا كاين ماده تتعلم تقرا الاسلحه كاملين، التير، التعامل مع الاسلحه، تعرف شنو هو شنو هي الذخيره، شنو هو السلاح، شنو هو سلاح الجو، الصواريخ، على حسب التخصص. يكون الانسان عارف هذه المصطلحات وفي واحد التكوين. هذا جزء من التكوين العسكري. بالنسبه للتكوين الجامعي اللي هو تكوين تيكون مشترك ما بين المدنيين والعسكريين، هو مثلا البيلوتاج، تقرا شنو هي الطائره بصفه عامه، اللي تكون مجموعه ديال التقنيات ومجموعه ديال الالات، وتلقى داك الموتور بروبيلسيو ديالها، يعني هذاك الموتور باش تدير الطير، هذاك سميتو الاجنحه. تتقرا البرانسيب دو بيرنولي اللي هو كيف الترموديناميك وتيتخدم بزاف على مستوى ديال الطيران. تتعرف ايضا شنو هما هذوك الاجهزه المصاحبه بحال الميكاترونيك، الكتروتكنيك. ايضا مسائل واحده اخرى اللي عندها علاقه بالراديو كومونيكاسيون، لي كومونيكاسيون كامل، لي كومونيكاسيون بار ساتيليت، كومونيكاسيون بار راديو فيا شيف، كومونيكاسيون تليفونيك. ايضا هذوك الشفرات، التشفير، تعرف الالفابيتيك ديال ولا سميتو التشفير ديال ناطو، التشفير ديال ديال ادم. هادشي كله تيتلقاوه هاد المتدربين اللي تيتخرجوا كطيارين، يعني مجموعه ديال الطائرات. كاين الطائرات ديال الشحن، كاين الطائرات اللي تيحملوا لي باراشوت، كاين الطائرات اللي تيكونوا مقاتله. بالاضافه ان ممكن هاد الناس تيتخصصوا في الطائرات الحديثه ولا النظام اللي ولا جديد، هما الطائرات بدون طيار، اللي تيكونوا تيديروا مجموعه ديال المهام، منها المهام الاستطلاعيه، المهام الهجوميه، الحروب الالكترونيه. وايضا تشكلوا حتى الفروق ديال القوات الخاصه. بعد ما تيكملوا هاد التلاميذ الضباط 4 سنوات تيتخرجوا كضباط في القوات المسلحه الملكيه الجويه برتبه ديال سوليوتنو اللي تيكملوا عاوتاني وتيبقاو طالعين تيدرجوا في اسلاك القوات المسلحه الملكيه على حسب التنقيط اللي تيحصلوا. كان غادي نديروا واحد الفيديو من بعد اللي تيهضر على التراتبيه، تيهضر على التنقيط ديال الضباط، بالاضافه حتى شنو تيمكن له يكمل كفورماسيون وتكوين مستمر، بحال مثلا باش يطلع لي كراد الكبار، او لا باش يولي من الضباط الساميين اللي خصو يجتاز مجموعه ديال الامتحانات ومجموعه ديال لي سيرتيفيكا ولي بروفي اللي خاصين بالقوات المسلحه الملكيه. ومنها ايضا الولوج الى المدرسه الملكيه او لا الكليه الملكيه للدراسات العسكريه، كوليج رويال اللي كاينه في قنيطره، اللي تتولى تخريج ديال مجموعه ديال الضباط، سواء في السيكل ديال الاركان او لا السيكل ديال الحرب، اللي تيتسموا باللغه ديال العسكر ليكول دو غير. هذا هو مختصر ديال هذه المدرسه وهذا الكونكور اللي تنتمنى التوفيق للجميع. ومره واحده اخرى تنذكركم راه مازال كونكور واحد اخر غادي يولي يخرج ديال هذا العام فقط. هنا فاش يخرجوا بحال الكونكورات تيخرجوا على الغفله، تيكون الى الحاجه تكون القوات المسلحه الملكيه مثلا محتاجه واحد العدد
تيكونوا داروا لي بريفيزيو ديالهم وتيوليو تيبدلوهم. مثلا تيقولوا عندنا خصنا في 2025 20 ولا 30 ضابط في هذا التخصص. تجي واحد الاحداث ولا شي حوايج شي ماتيريال تيولي تبدل الاستراتيجيه، تيخصهم يزيدوا، فهما تيضطروا يفتحوا المباراه باش يدخلوا ناس جداد. نتمنى التوفيق للجميع. دائما نحن نرى الاشاره، اللي عنده شي استفسار مرحبا به يتقدم به. تحيه لكم، شكرا على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.